اقوى طريقه شباب لحصول او سرقه حسابات فري فاير عبر ال ID 2024 خوتي، طريقه جديدة خوتي. ان شاء الله خوتي في الفيديو ده غادي نوريكم واحد الطريقة خوتي، حاليا باقا ما تحطات في يوتيوب. طريقه خوتي اللي جديدة وهربانه ديال بصح. نتوما هذيك like واشتركوا في القناة، وايضا فعلوا خوتي زر الجرس لكي يصلكم كل ما جديد. المهم اول حاجة ديرها هبطوا squad، هبطوا خوتي الفريق. المهم خوتي تبعوا معايا خوتي الطريقه. اول حاجة خوتي هاد الكود هذا الدراري اللي في داير وسط هذوك الحروف. المهم الدراري هاد ال ID يعني حيدوه، فهمتوني؟ حطوا تما خوتي ال ID ديال ال compte بغيت نديو. انا خوتي دابا بغيت ندير واحد ال compte. المهم هنا خوتي عملوا ارسال 6 مرات اخوتي في الفريق. المهم الدراري 3 4، هاي خوتي المرة الخامسة الدراري، ودابا حاليا خوتي الاخر. المهم صافي من الدراري موراها كتخرجوا من الدراري من هاد البلاصة هادي. فين دا كتمشيو؟ ركز معايا. اول حاجة خوتي عملوا خروج من الفريق، عفوا. مرا خوتي دخلوا الدراري اللي battle royale، خاصكم تدخلوا ضروري. المهم اول حاجة خوتي بعدا شوفوا الدراري بعدا ال compte الدراري اللي بغيت خوتي ندي. بصراحة خوتي راه حساب هربان صح، انا شخصيا عجبني compte خوتي قديم بزاف. تعيش خوتي قررت باش ندي قدامكم الدراري ان شاء الله. كما كتشوفوا الدراري compte صراحة زوين بزاف. المهم دابا دخلوا خوتي ال battle royale. المهم دابا ندخلو. المهم سيرو الدراري عملوا خروج ضروري خوتي دغيا، يعني خوتي ما تتحركوش كاع، عملوا تسجيل خروج. شنو هي خويا الخطوة التالية خوتي؟ هاد الخطوة خوتي ركزوا معايا. دخلوا الدراري اللي سميتو les clash squad الدراري كما كتشوفوا، وعملوا فريق. دخلوا خوتي الفريق وعملوا خوتي نفس الخطوات، يعني الكود خوتي مع ال ID ديال ال compte اللي بغينا نديو. سميتو حطوا الدراري ستة المرات الدراري كيف العادة الدراري. شفتو ما تنساش هذيك like دا بروج ولا بروج ولا يعني الدراري غير باش الفيديو يطلع الدراري الناس. المهم هذه وقيلا المرة الأخيرة وقيلا كيبان لي يعني. okay، بالنسبة للخطوة التالية غتمشيو الدراري الاعدادات، ما ديروا خوتي ارسال ابلاغ، مراها ديروا مسح يعني الذاكرة مؤقتة خوتي. يعني خوتي ربعة المرات. مرة خوتي عملوا التسجيل خروج من جميع الأجهزة الدراري، ركزوا معايا دابا. المهم صافي الدراري معايا ال compte الدراري، مثلا ديك الحساب ديال صاحبك كاين في فيسبوك ولا جوجل، فخويا دخل خويا يعني بالحساب اللي كان يعني مربوط به يعني ال compte، فهمتيني؟ انا مثلا هاد ال compte ديال صاحبي خوتي انا عارفو بالله هو حاطو بتويتر. علاش خوتي غندخلو خوتي دابا تويتر. المهم الدراري احنا نشوفو الدراري اشنو غادي يطلع لينا. الا كانت الطريقة خدامه راه مزيان، ما كانتش خدامه الدراري ف الدراري يعني خوتي 100% فري فاير غتكون حيدتها. what the fuck، داش هادشي الدراري؟ ال compte هذا كاين ال compte هذا تبا خوتي. نعملو دابا سماح لجميع الاجهزه. بسم الله بسم الله بسم الله. ويلي الدراري وحقبتك، what the fuck، لا ما تقولهاش. ويلي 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 الدراري، واي الدراري. شوف شوف بدون تعليق، وحق رب الدراري ال compte هذا خوتي ما كانش عندي كاع في التليفون نهائيا اخوتي، عمري ما دخلت ليه. what the fuck الدراري على compte وكون خدي الدري صعب هذاك، حق رب نريد. شوف طاقة خوتي خدامة 100% الدراري، جربوها، تبع معايا خطوات خوتي من الاول تلقى ما تفوت خوتي حتى شي جزء. تهلاو.